ده بقى المشروب السحري بعد ما عملناه، اللي هو الجنزبيل بالقرفة، بعيدان القرفة أو بمطحون القرفة، ونحليه بالعسل الأبيض. والله وصفة بجد هتدعولي عليها. أنا كنت تعبانة جدا، وواحدة حبيبتي عملتهولي وخفيت عليه الحمد لله. كل ما بشربه بس يعني بالتدريج، مش مرة واحدة طبعا، مرة الصبح ومرة بالليل. أما لما بشربه بحس قلبي وصدري كده يعني ايه، منتعشة. عارفين ازاي؟ فيا رب يعجبكم، وتعالوا شوفوا هنعمله ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل سنة وانتم طيبين. ابتدى الشتاء يدخل والبرد واليومين دول بيحذرونا ان الجو في اسكندرية والسواحل هيقلب جدا، وبصراحة ربنا يستر. احنا خايفين جدا في اسكندرية النهاردة. انا عندي بقالي فترة بصراحة تعبانة وبكح كده وعندي سعال. ففي وصفة سحرية بجد وخيالية والله، يعني شربت منها مرتين الحمد لله. ألف حمد وشكر لك يا رب. تعالوا شوفوا معانا هنعمل ايه النهاردة مع بعض. وصفة جميلة خطيرة، تضيع السعال منكم او تشيله ان شاء الله. وصفة سحرية. تعالوا شوفوا الوصفة السحرية دي. معلقة جنزبيل مطحون، ودي عيدان القرفة حطها معاه. عيدان القرفة اهي، هنقلبها كده وهحطها على النار تغلي، يعني 5 دقايق بالكتير بس. وتعالوا هنكمل نشوف نعمل ايه تاني بعد كده. بعد ما غليت على النار اهي، ثواني نحط بقى ايه العسل. هناخد العسل هنا بقى كده، لازم بالمعلقة الخشب دي، واصب بقى، احط المصفى واصب كده. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزة تحطي برضو عيدان القرفة دي، انا بحبها، بحطها كده وتسيبيها وتقلبي بقى العسل كده لغاية ما يدوب. عرفتوا بقى؟ معلقة جنزبيل مطحون. الوصفة السحرية دي عشان الصدر وعشان الكحل والسعال دي، قولي عليها لكل حبايبك، واللي مش حبايبك برضو هتاخدي ثواب. الرسول عليه الصلاة والسلام لما كان بيجيله حد يرميله حاجات قدام بيته، وفي يوم ما جاش
صلى الله عليه وسلم سأل عليه. هقلب واعصر نص ليمونة بس. اشربي بالهنا والشفا، وان شاء الله هتدعيلي. الوصفة دي بجد خطيرة، بجد وصفة سحرية. واحدة حبيبتي عملتها لي مرة، كنت عندها وعملتها لي. بحس صدري مرتاح كده، يعني كنت بكح وعندي كده حاجات، بقالي فترة والله تعبانة. لما شربتها عندها، ربنا يخليها. ولما جيت بقى قعدت اعملها برضو. بصوا جميلة بجد، يعني وصفة. العسل زي ما انت عايزة، العسل الابيض ده ايه مفيد وايه. واخلي القرفة زي ما انا عايزة، حسب ايه مزاجك. تحطيها كده. يا رب تعجبكم وتجربوها وتقولولي وتدعولي، بالله عليكم تدعولي. اشربي مرة الصبح ومرة بالليل. حاولي تفضي نفسك. آه، الواحد بيأهمل في نفسه كتير وده غلط. شوفي نفسك واعملي حاجات لنفسك. وقوليلي، وما تنسينيش في اللايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلك الفيديو الجديد من زهرة الخير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، بحفظ الله. ده الجنزبيل بالقرفة وعيدان القرفة وجنزبيل مطحون كمان وبالعسل. ده بقى وصفة سحرية. وتعصري عليه الليمون عشان اللي عنده كحة، اللي عنده سعال، اللي عنده حاجة. بيريح الصدر والله. جربتها اقسم بالله العلي العظيم. احلى من البرشام واحلى من الادوية. اخدت ادوية كتير، دي ريحتني اكتر من اي حاجة. يلا تعالوا شوفوا.